سلام سلام عليكم جميعا، وكل عام وانتم بألف خير. رجعنا لكم بعد هالعطلة الطويلة متحمسين لوصفات خالته الشهية. وصفتنا لليوم اليلنجي بحشوتها المميزة. عنا البندورة والبصل فرمناهم كتير منيح وحطيناهم مع بعض، وهي جهزنا النعناع والبقدونس وطلعنا الأوراق الخضراء منه. شوفوا لي هاللون ال fresh شو حلو. حطينا الخل لحتى نكون متأكدين 100% من تعقيم وتطهير الورقيات. غسلنا الرز من 3 ل4 مرات، وبعدين بنبهر الرز، بنحط الملح وفلفل الأسود والبهار المشكل، النعناع الناشف، وبنضيف بعدين ماجي. بالآخر بنضيف زيت الزيتون لحتى تكون معنا الحشوة طعمتها طيبة، وبنخلط كل هالمكونات الجميلة مع بعض لحتى يطلع اللون الخرافي هاد. وبنحط ورق العنب شوي بالمي السخنة. بلشنا نلف بهالشكل الرائع. طبعا احنا لفنا يدوي، شوفوا لي كل حبة كيف بتشبه الثانية، والجمال واللمعة يلي بورق العنب. طبعا هذا احنا بنجهزه وبنغلفه وبنحطه بالتفريز، واكيد كلكم حابين تجربوه من تحت ايدين طباخ وصينية.